السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي. كدرتوا مع هذا البرد؟ الحمد لله والشكر لله. اليوم البنات جيت نشارك معكم واحد ليزار ديال التربية. هانتوما البنات شوفوا السمية ريتاج، هذه المخيطه درت فيها السمية ديال البنيته، ها هي كي تتشاهدوا. شوفوا البنات الخدمة متقونه، هاد ليزير هذا طلع رائع. هانتوما البنات الخدمة متقونه وهائله، ويزير بعدا تيبقى ماشي بحال تعطي الفلوس ولا تدي شي حاجة اخرى، اما ليزير يبقى الا حافظت عليه راه يبقى ليها حتى تكبر البنيته وتخليه البنيته لوليداتها بالصحة والراحة. هانتوما البنات شوفوا درت ليها هاد الرشيمه هادي ديال هاد الميكيات باش ندير ليها قبيبات، درت ليها هاد الميكيات. هانتوما كتتشاهدوا، شوفوا الخدمة البنات، زهير طلع رائع. شوفوا الخدمة، شوفوا الطريقة باش خدمت هاد الميكيات والرشمه كيفاش جات، جاو زوينين هاد النونوسات هادو، جاو زوينين وجا ليزار الصراحة، جا ليزار رائع تيبان زوين وعصري في نفس الوقت. هانتوما البنات نقرب لكم الخدمة تشوفوا خدمة متقونه ورائعة. وهنا البنات باش نخليه، حيت هاد السليته هنا غير رقيقه، باش نخليه هنا الفراغ بزاف درت هاد العصافير بالالوان، تندير واحد كبير تندير واحد صغير تنعاود ندير تاني واحد اخر كبير. وانتم البنات شوفوا دخلت فيه شوية ديال الصم. هانتوما البنات هانتوما المتتبعين والمتتبعات ديالي العزاز الغاليين، ما تنساوناش البنات من les likes، الله يسهل عليكم. les likes البنات، les likes، les likes هما اللي تيخليو la vidéo يطلع شوية ويبقى يشوفوه الناس وتكون المشاهدة كثيرة. هاد المخيطه هادي شوفوا كي طلعت. بصراحة هاد ال cadeau تيبقى زوين بصراحة. مازال ان شاء الله غادي نخدم واحد بالكمخه حتى هو، وغادي نشاركو معكم وتشوفوا الخدمة فيك غادي تطلع. الثوب هذا بوبلين حياة صندوق، حياة صندوق هذا البنات العادي، وشوفوا الخدمة كي طلعت فيه، الخدمة متقونه. هانتوما البنات هذا القفا ديال الخدمة وهذا الوجه، شوفوا الخدمة كي جات. جات الخدمة تتبان متقونه والالوان متناسقه، السليته جات صغيرة وبصراحة تيبان زوين، تيبان يزار، تيبان عصري. هانتوما حيت البنية غلبت ليها الالوان شوية فاتحين باش يكون ولد، تنديرو شوية الالوان مغلوقين حيت الوليدات تكونوا شوية الالوان تكونوا مغلوقين، واما البنات تديري دائما الالوان تكونوا فاتحين. هانتوما البنات شكرا يبان لي زهر. كانوا الناس كانوا سولوني شي بنات قالوا لي شحال ليزار فيه، ليزار تنديرو فيه 2 متر، تنحيدو نص متر تنخليوه للمخده. هاد السيدة هادي هي اللي جابت لي الثوب، خلات لي هاد المخدة صغيرة، انا تندير شوية المخدة كبيرة وتندير ليها رشيمه هنايا في الجناب هنا وهنا، وتندير دوك النويويشات، وهي جابت لي هاد الطرف هذا صغير، ما ماشي ما هي ما في الصراحة ما جابتش 2 متر. فاش يكونوا 2 متر تنخليهم متر ونص في الليزار وتنديرو نص متر في المخدة، تتجي المخدة من هنا، تتجي من هنا مخيطه، تتكون واحد التكفيفه شوية عريضة، وتجي الرشيمه هنايا. ان شاء الله غادي نشاركها معكم في ليزار الاخر ان شاء الله اللي غادي. نكمل غادي نشارك معكم تشوفوا ليزار كيفاش طلع. هذاك وافي فيه شوية الثوب، المخدة شوية كبيرة، تتعجبني انا بصراحه، لا تتعجبني المخدة تكون شوية كبيرة، واخا تكبر التربية تيبقى شوية يتوسدها، ماشي بحال غير هذيك الايامات الاولى صافي. ونشارك معكم ان شاء الله هذاك ليزار الاخر، نشارك معكم الخدمة من الاول، ونشارك معكم حتى الخياطة ديال المخدة والخياطه ديال ليزار، وشوفوا الطريقة كيفاش. المهم فاش ليزار تيكونوا فيه 2 متر البنات، 2 متر تيكونوا في ليزار، تنخليو متر ونص في ليزار ونص متر تنخليوه في المخده. المخدة تتجي مغشيه من هنا، من القفا ديال من هنا، تنديروا لها دائما داك الطريف ديال الثوب الاخر منها تجي. المهم ان شاء الله في ليزار الاخر غادي نشاركها معكم وتشوفوها. هذا راه غير طريف، هذا جابتو ليا السيدة، مبغيناش نضيعوه، اللهم نخدموا ليها هاد، نكتبوا لها هاد السمية ديال البنيته ديال التربية، وقلنا نديروا لها هاد المخدة هادي، واخا المهم هي صغيرة ولكن انا تنبغي المخدة تكون كبيرة. وليزيرها هو، ها انتم البنات شوفوا كيفاش طلع. تيبان زوين بصراحة. الالوان فاتحين حيت هي بنيه، ماشي يكون وليد. ان شاء الله هاد ليزار الاخر غادي نخدم ديال وليد، غندير ليه شوية الوانات مغلوقين وغادي نشاركهم معكم حتى هما وتشوفوا فالخدمه كطلعت. صراحة الله هذا تيطلع شوية رفيق وتيبقى زوين، حيت هو إزار ديال التربية تيبقى الثوب صحيح وتيبقى مده طويلة، ماشي بحال هاد تشري شي cadeau حويجات بالزربه تيصغارو ولا، اما هذا تيبقى راه حافظت عليه، راه يبقى البنية حتى تكبر. الثوب حيت الصندوق ما تيخسرش، الثوب حيت الصندوق تيبقى زوين، والخدمة فيه جات زوينة، راه ما دايرة ليه لا فيزلي لا والو، الخدمة عادية وجات زوينة الخدمة فيه. وتا هاد الخدمة هادي البنات راه تنخدم من مبروم، هذا راه من مبروم، راه ما نخدمش بالحرير العادي، انا ما تعجبنيش نخدم بالحرير العادي، تنبغي نخدم بالمبروم، حاجة نقية باش تبقى الخدمة زوينة وتبقى البياسه لمولاتها. هانتوما البنات انا تنقرب ليكم وتشوفوا الخدمة كيفاش دايرة. درت لهم هاد الصبيبطات بالكحل والعوينات، المهم حلقت على الالوان، حاولت كل لون ندير ليه ال dégradé ديالو ونناسق الالوان باش يبانو زوينين. وانتوما نشوف كتيبان. هذا راه العرض ديال الثوب، حتى هاد الفريخات هاد العصافير جاو زوينين. صراحة طلع زوين ليزار، بالصحة والراحة لمولاتو، الله يخلي ليها بنيتها يا ربي. ما تنساوناش البنات، ما تنساوناش من les likes، الا كان تعجبكم هذا المحتوى ديالي ما تنساونيش من les likes، الله يسهل عليكم. وال partage البنات، ال partage الله يسهل عليكم، ما فيها باس، تسناو شوية، تسناو شوية حتى تساليو ليا la vidéo، وخليو ليا شي تعليق يكون زوين، واخا غير وريضه غير اللي جاب الله، المهم رانا تنجاوب على التعاليق ديالكم. وانتم البنات انا كيف وعدتكم اي حاجة خدمتها تنبغي نشاركها معكم. ما تنساوناش البنات من les likes، ما تنساوناش من les likes. انا غنقرب ليكم الخدمة باش تشوفوا الخدمة. ها انتم البنات قربتها بزاف باش تبان لكم. ها انتم البنات حتى هاد العصير تا هما نصوروهم.